كاين هاد البيض هذا اللي غادي تشوفوا دابا، هاد السلالات اللي كاينين دابا. من بعد واحد 20 يوم ولا من بعد شهر عاوتاني غنحط لكم شي فيديو واحد اخر ونقول لكم السلالة اللي طافت على المجموعه. باقيين سلالات اخرين ان شاء الله. المهم دابا حاليا كاين Sussex tricolore. ها حنا الاخوان، اللهم بارك، اللي كيبغي البيض والحجم والجمال، البيض والحجم والجمال. ها حنا الاخوان Sussex tricolore، اللهم بارك. ها شوف كيفاش كيجي، ها انا البيض ديالو هو هذا. الاخوان ديالنا كاين les georges الابيض. ها حنا الاخوان على المستوى باين من البناره، شوفوا على بناره عنده. هانا الله يبارك، هذا هو البيض ديال les georges، الحجم المتوسط كيكون كبر من هذا. كنحاولوا نخليو البيض ما يكونش كبير بزاف فوق العادة باش يكون التفقيس بطريقة صحيحه. الخصوبة اللهم بارك. هانا الاخوان اربعة فراج على تقريبا على 21 دجاجه. كاين سلالة ال australorp، اللهم بارك، ما شاء الله، اللهم بارك. هانا الاخوان، ها احنا الاخوان splash كنضربوه مع الكحل باش كيعطينا الزرق، اللهم بارك. ها احنا الاخوان اللهم بارك. ياك هكذا كيديروا لكم تواركه، كيدوخوكم هكذا تواركه. اخوان تحية لكم. والبيض ال australorp هو هذا، هذا هو اللون ديالو، كيكون غامق على حسب التربيه، واش تربيه مغلقة ولا مفتوحه. بالنسبة للسيماني راه هي شا واقفة وها هي في يدي، الله يبارك. كاين بيض ديال السيماني اخوان ديال ما كيكونش عدد كبير بزاف، كاين عدد متواضع. ها هو الفروج، هذا الفروج هذا تبارك الله، نخلي هذا واحد غادي نحيدو، غادي نخلي واحد اخر انا غادي نوري لكم. المهم خصوصا راه كاين، راه عندي جوج فراج كيلقحوا، الله يبارك. هانا هكذا كيديروا لكم تواركه، كيديروا الفروج ها وكيديروا له ها وكيبقاو يحركوا الدياله، زعما راه الدياله اللي عليها العمدة وانتم كتدوخوا. هانا الاخوان ديالنا اللهم بارك. هانا الفروج السيماني، ماني البيض ديال السيماني هو هذا، كيكون هذه كبيره، هذه بالنسبة للبيض السيماني هذه كبيره. هاي هي الاخوان ديالنا كبيره، كتكون شوية صغيرة على هذه. ها هو راه عامل لها حرف S باش ما تخلطش. بيض السيماني هو هذا، ما كيجيش طويل بزاف، كيجي مقمقم غليظ، مقمقم قصير.